السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اليوم ان شاء الله غنوريكم هاد سميتو هاد كيفاش كنحلو نص الطوق ديال الجلابه، كيفاش كنحلو نص الطوق ديالها فاش كنبغيو نخدموها بالرانده. بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كنشدو هكا، كنشدو الامام بحال هكا، كنشدو الامام بحال هكا، كنعبرو بالسنتيم، كنشدو من الراس بحال هكا، كنعبرو. انا هاد السيدة غنعبر ليها 42 حيت هي طويلة، 42 بحال هكا. غادي نحيد هاد السنتيم وغنكراني كراني البلاصة بحال هكا، غنشد هاد سميتو هاد البلاصة اللي كرانيت، ها هي نتوما كتشوفوا، وغندير بحال هكا. هانتوما بحال هكا غيجي هاد البلاصة هادي اللي كتجي تحت دراعنا بحال هكا. هانتوما بحال هكا غادي نبلها. هانتوما ها البلاصة ها هي اللي كرانيت، ها هي اللي تنيت عليها. غادي نركب البرا. وغادي نبل. المهم كتحطوه قاد بحال هكا صافي، وكنبلو. هانتوما صافي. من بعد كنديرو الجهة الاخرى. هانتوما الكرانه ها هي. هانتوما دابا غادي نديرو الجهة الاخرى. حتى هي نفس الشيء. هانتوما ها الكرانه. صافي، وكنخدموا العبار. هذيك الساعة ملي كنخدموا العبار اللي بغينا صافي كنقطعو. انا كنفضل بحال هكا نخدم. بالنسبة للبنات اللي ما كيعرفوش، يعني من الاحسن انهم يلاه باديات في الرنده، من الاحسن يديروا هاد الطريقة في الخدمة، ما يقطعوش ويخدموا. يعني كيديروا بحال هكا كتكون. صافي بحال هكا، وكنخدموا العبار اللي بغينا. ملي كنبغيو نخدموا دائما بالنسبة للبنات اللي مبتدئات، ملي كنبغيو نخدموا دائما كنبداو من هنا، يعني كنخليو بحال هكا العبار اللي غايتنا هكا، يعني دائما كنخليوه بحال هكا سنتيم ولا سنتيم ونص، عاد كنبداو. ونتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، ولا عجبكم المحتوى دخلوا عندي واشتركوا عندي في القناة باش اي حاجة ان شاء الله خدمتها توصل عندكم. الى فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.